الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. رئيس الحفلة المؤقر وأساتذة الأعزة، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع أهمية التوحيد. إخواني في الله، اعلموا أن عقيدة التوحيد وهي عبادة الله وحده لا شريك له هي أساس الإسلام وأساس الدين، وهي أول ما أمر الله جل وعلا به عباده، وبين سبحانه أنه إنما خلقهم لها. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. وبها أرسل الله الرسل وأنزل بها الكتب. قال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. ولذلك كان كل رسول أول ما يخاطب قومه بقوله: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. فهم يبدأون دعوتهم بالدعوة إلى التوحيد، وهو أول أركان الإسلام، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا، وهو حق الله على عباده، وهو أول واجب عليهم من التكاليف. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال لي: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. أيها الإخوة، وأول ما يسأل عنه العبد في قبره: من ربك؟ أي من معبودك؟ وهو وصية المرسلين، ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب: يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعلم غلمان الصحابة التعلق بالله وحده دون ما سواه. قال لابن عباس رضي الله عنهما: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. وأمرنا الله ألا نموت إلا عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، دلت الأدلة الشرعية من الكتاب والسنة على أن من أتى بالتوحيد ومات عليه دخل الجنة. من ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فإذا قالوها حرمت علي دماؤهم وأموالهم إلا بحقها. والتوحيد عبادة الله وحده، والعبادة هي اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. والتوحيد عبادة الله تتضمن القيام بشرائع الإسلام وأركانه، فلا بد من العمل من صلاة وزكاة وصوم وجميع شرائع الإسلام. وعلى جميع المكلفين أن يلتزموا بأركان الإسلام التي أعظمها توحيد الله والإخلاص له وترك الإشراك به، وعليهم جميعا أن يلتزموا بأوامر الله وترك نواهيه سبحانه وتعالى. أخيرا أدعو الله أن يوفقنا جميعا على التوحيد، آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.